السلام عليكم. في امر في الاوتوكاد في منتهى البساطه، لكنك حضرتك لو ما تعرفوش تقول يا ريتني كنت عرفته من زمان، لان فعلا امر في منتهى الاهميه. ازاي ناخد رسمه من الاكسل نوديها الاوتوكاد؟ تخيلوا، بسيطه جدا. تعالوا نشوف مع بعض. على الاوتوكاد بتاعنا الاول نظهر المنيو بار، ندوس على السهم ده ونعمل شو منيو بار اهو. شو المنيو بار ظهرناه معانا اهو. وبعد كده هنروح على الاكسل بتاعنا، هنعمل انسيرت، هندوس انسيرت illustrations وهندوس ايكونز، ونروح للرسمه اللي احنا عايزين نجيبها. اي رسمه قدام حضرتك عايز تجيبها هاتها من الرسومات اللي قدام حضرتك دي. هنختار الرسمه دي ونقول له انسرت. بقت معايا اهي الرسمه دي، هنقف عليها وندي كوبي، نقف عليها ونعمل كوبي ليها. وبعد كده نروح للاوتوكاد. كده معانا احنا الاوتوكاد. هنقف على كليب بورد اللي هي دي كليب بورد، هندوس عليها وندوس بيست سبيشال، ومن اوتوكاد انتيتيز نختار اوتوكاد انتيتيز وندوس اوكي. يجي معانا على طول الرسمه بتاعتنا اهي في منتهى البساطه اللي في الدنيا. او طبعا ممكن نجيبها من قائمه اديت، بيست سبيشال، ادي بيست سبيشال اهي، اوتوكاد انتيتي اهي. في منتهى البساطه ان احنا جبنا رسمه من الاكسل جبناها على الاوتوكاد. حاجه هايله جدا والله. وبكده يبقى احنا هنا الفيديو بتاعنا، ونشوفكم ان شاء الله على خير. سلام عليكم.